أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار. الله ما شاء الله. ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. الله. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله. الله أكبر. الله. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة. الحمد لله رب العالمين. له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. الله ما شاء الله. بارك الله. وربك يخلق ما يشاء ويختار. ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو. الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. ما شاء الله. قل رأيتم إن جعل الله عليكم الليل
الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله لا إله إلا الله الله أكبر من إله غير الله يأتيكم بضياء فلا تسمعون قل رأيتم إن جعل الله عليكم النهار إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه الله. أفلا تبصرون قل رأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر. ولله الحمد الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى
شاء الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله. الله أكبر. الله. اللهم زد فزد. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاكم الله.